بتعمل ايه؟ عامل ايه؟ فول؟ في حد يفول في الزمن ده؟ غشه جريئه بقى. غشه جريئه؟ اديها ب100. اديها ب100؟ اديها ب100 بس. ليه تفول؟ برضه صعبت عليا، بقالها كتير بتاخد ب100 و50 واهانه يعني بتتهان. طب انت عارف انت هتدفع كام؟ انت دريان؟ انت حاسس؟ حوالي 600 جنيه. فم الصدمه. لا مش مشكله، خلاص بقى سيبيني بس وانا بحلم دلوقتي. انت بتحلم؟ انا هسيبك بدل ما بقى. اقول للراجل خلاص كفايه كده. بس خلاص فعلا كفايه يا هشام. ده لسه ده بيتف في البتاع. كفايه ايه؟ انا بدخل اقول له ب100 جنيه اصلا. انت ايه الثقه اللي فول دي؟ هو انت بنت عادي، هو انا راجل ما ينفعش اقول له خد ب100 جنيه. ورثت من ورايا طيب؟ في حاجه حصلت طيب؟ لا ما والله ما فيش عادي. ايه فول دي؟ يعني علينا مثلا جنيه فبقى جنيه ونص. شايفاني اتهورت قولي لي اعقل. انا بقول لك ايه اللي انت بتعمله ده؟ قولي لي إيه لا الحق نفسك سايباني. تلحق نفسك ايه؟ انا لقيتك بتقول له فول. انت فاق، انت استوعبت انت قلت ايه؟ طب انت دفعت دلوقتي. بس بقى عشان انا مش عارف ايه اللي حصل ده. انت ازاي عملت كده اصلا؟ انا مش عارف ازاي عملت كده فعلا. انت عارف احنا هنعرف ناكل ونشرب طول الشهر؟ احنا تمام؟ يا ستي ربنا بيرزق النمله. احنا مش نمل يا هشام. هشام انت فوق. خلاص فوق، انا فقت دلوقتي، انت جاي تفوقيني بعد ما خلصت. فوق بقى وخليك في حالك. تفولت. لا بس العربيه فاقت برضه بجد؟ اه. انت تحس ان مبسوط؟ هي العربيه مبسوطه، طالما العربيه مبسوطه انا مبسوط. انت تمام مبسوط يعني؟ مش مهم انا مبسوط ولا لا، المهم العربيه مبسوطه. مش عارفه اقول لك ايه والله. تصدمني. انا عايز اعرفها، يعني انا بودي رساله للعربيه لازم تبقى عارفه قيمتي، ان انا لازم ابقى موجود عشان هي تتدلع. انا مصدومه بجد. اتمسحت النهارده. أيوة. بدل التراب اللي كان عليها اللي انت كنت راميها بيه. ايوه وتحط فيها تفويله. ايوه. لازم هي دلوقتي بتقول لي حبيبي التفويله ده بتاع وحشتني. سندوتشات. التفويله نفسه بيعمل السندوتش ب 14 جنيه مش ب 600 جنيه. يلا مش مهم. يلا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. عشان النهارده وبكره نعرف نتحرك براحتنا. ايوه التفويله بتقعد يومين اصلا. ايوه بدل بقى ما احط ب100 النهارده وب100 بكره وب200 أيوة. بعد بكره اه لا هي هتمشي اهي. مشيت. هي كده او كده كانت هتمشي. انا اللي همشي.